السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله نديرو التتمة ديال درس الهندسة الفضائية. اذا هنايا اللي ما تبعش الفيديو اللي فايت ضروري، درت واحد جوج فيديوهات فايتين ديال الهندسة الفضائية، ضروري تبع من الاول ديال الدرس باش تضبط مزيان الدرس ديال الهندسة الفضائية، لانه مهم. كاين في الوطني هو التمرين الاول اللي كيتحط في الوطني. اذا سادسا عندنا مسافة نقطة على المستقيم. دونك هنايا نعطيكم واحد الخاصية باش نعرفو مسافة نقطة على المستقيم، ياك؟ دونك نعطيو بعدا واحد الخاصية. عندنا هنايا لتكن النقطة اش، ياك، هي المسقط العمودي للنقطة للنقطة أ على المستوى ب، بحيث، ياك، هادشي كلشي غادي نشرحو. دونك بحيث دي نقطة أ، دونك دي ديال النقطة أ مستوى بي كيساوي ليا أ اش، المسافة أ اش. دونك المسافة دي هي المسافة، وهاد النقطة أ والمستوى، يعني مسافة نقطة على المستوى، مثلا نقولو مسافة نقطة أ على المستوى بي كتساوي ليا المسافة أ اش. إذا هاد الهضرة هادي كاملة غادي نشرحها. شنو هو المعنى ديال النقطة اش؟ هي المسقط العمودي للنقطة أ على داك المستوى بي. دونك هنايا هاد الحالة هادي غادي نشرحها ب على شكل رسمي، ياك؟ دونك شنو عندي هنايا؟ مثلا عندي هنا واحد المستوى، عندي مستوى بحال هكا، مزيان. عندي مستوى بحال هكا كيترسم هنا كذلك، ها هي. دونك هذا واحد المستوى بي، ياك؟ دونك المستوى بي نقطة اش راه كاينة هنايا في الداخل ديال هاد المستوى. راه هي نقطة اش مثلا كاينة هنايا، هذه هي النقطة اش. دونك هذه هي النقطة اش، والنقطة ا غتكون هنايا. النقطة ا هي تكون هنايا، هذه هي النقطة ا. دونك شنو قلنا؟ لتكن اش هي المسقط العمودي، المسقط العمودي لنقطة ا على المستوى بي. شتي هاد ا دابا هذا، ياك، عمودي على المستوى بي، راه هادي هي المعنى. اش راه كاينة في المستوى، و ا هي المسقط العمودي، و اش هي المسقط العمودي للنقطة ا على ديك المستوى بي، ديك في كيكون تعامد بين النقطة ا و، يعني المسقط هذا اسقاط ديال النقطة ا والمستوى بي في هاد النقطة اش. هذا هو المعنى. دونك هادشي راه غير هضرة، ما فيها حتى شي حاجة. واهم حاجة حنا عندنا هنا هي الخاصية. دونك هادي فقط غير شرح وصافي، ما غاديش نحتاجو هادشي فوالو. دونك هنا شنو نحتاجو، شنو غنحتاجو باش نحددو مسافة ديال النقطة؟ عقلو عليها مزيان. إذا كان يكون سميها ليكن بحال هكا. المهم شنو غنحتاجو؟ نقطة، نحتاجو واحد النقطة الإحداثية ديالها إكس أ إكغيك أ و زد أ، ونحتاجو شنو؟ المعادلة ديكارتية للمستوى. هادشي اللي غنحتاجو، نقطة المعادلة ديكارتية للمستوى تكون أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوي صفر. وشنو غنحتاجو باقي؟ غنحتاجو واحد المنظم ديال المتجهة المنظمية هاد المستوى هذا، ا بي سي. نحتاج واحد المنظم، ياك، نحتاج واحد المنظم بحال هكا ان اللي غيساوي لي جذر. باقي عاقلين على المنظم، راه درناه في قواعد في الفيديو اللي فات. دونك المنظم تاع ا أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2. دونك هادشي غادي نحتاجو باش نكتب كتابة ديال مسافة نقطة على المستقيم. اذا الخاصية هي المسافة دي ديال ا على المستوى بي كتساوي ليا القيمة المطلقة ديال ا اكس ا. تفهمت مزيان؟ هاد المعادلة الديكارتية تاع المستوى كنعوضها بالاحداثيات ديال ا زائد بي اكغيك ا، ياك، زائد سي زد ا زائد المسافة دي،
القيمة المطلقة، يعني خص ديما تكون موجبة المسافة، ما خصهاش تكون سالبة. على شنو؟ على جذر أ أس 2. هاد أ و بي و سي هما متجهة منضمية على مستوى بي، و بي أس 2 زائد سي أس 2. دونك هذه هي الخاصية ديال مسافة نقطة على المستقيم. الآن نمشيو نديرو واحد التطبيق باش نضبطو هاد الأمور هادي. إذا ها هو التطبيق هذا قدامنا. عندنا هنا نعتبر المستوى بي ذو المعادلة الديكارتية أ واحد جوج زيرو، والمستوى بي المعادلة الديكارتية تاعو هي إكس زائد إكغيك زائد زد زائد واحد يساوي صفر، نقطة من الفضاء. دونك السؤال الأول احسب دي أ مستوى بي، يعني احسب مسافة نقطة أ على المستقيم بي. احسب مسافة النقطة أ على المستقيم بي، يعني بشحال كتبعد لينا النقطة أ على هداك المستقيم. دونك هنا قلنا شنو يخصنا نقطة كيم ديال النقطة أ، وتخصنا المعادلة الديكارتية. دونك هادشي راه كامل عطاو لينا. دونك مباشرة نمشي نطبق الخاصية. دونك مباشرة ندير هنايا الجواب. إذا دابا مسافة دي مباشرة ندير تعويض. مسافة ديال أ بي كتساوي ليا القيمة المطلقة ديال شنو عندنا المعادلة الديكارتية هي إكس، ياك قلنا كنعوضو بالإحداثيات ديال تاع أ. دونك إكس غنعوضها بواحد، متفقين، زائد إكغيك غنعوضها بجوج، زائد زد غنعوضها بزيرو، زائد واحد اللي عندي ما عنديش كتساوي صفر. انا محتاج فقط هاد الكتابة هادي صافي. دونك مقسومة على شنو؟ قلنا على المتجهة المنضمية، المتجهة المنضمية لمستوى على المستوى المتجهة المنضمية. شنو هي المتجهة المنضمية على المستوى؟ هما هاد الأعداد اللي كيكونوا مضروبين في إكس وفي إكغيك وزد. دونك هنا إكس راه تكون مضروبة في واحد غير ما كتبانش، يعني راه واحد أس 2، زائد إكغيك راه مضروبة في واحد ما كتبانش، واحد أس 2، زائد الزد تكون مضروبة في واحد، أنا عندنا واحد أس 2. دونك راه جاد واحد أس 2 زائد واحد أس 2. إذا نحسب هنايا شنو عندي هنايا؟ عندي جوج هي ربعة، تعطيني ربعة في البسط، مع قامة تعطيني جذر ثلاثة. إذا باش نضبطو الحساب يمكن نخليها بحال هكا نيت. دونك هادي هي المسافة نقطة أ على المستوى بي. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال الأول. قلنا فقط خصنا شنو؟ نحددو واحد المتجهة المنضمية المهم ديال المستوى راه كتبان من المعادلة ديكارت ملي كنخرجوها. السؤال الثاني هنايا، حدد تمثيل بارامتري للمستقيم دي المار من نقطة أ والعمودي على المستوى بي. تا مزيان هنايا قالك خصنا نحددو تمثيل بارامتري ديال المستقيم دي. هاد عطاونا دي خاصية تاعو، قالوا لنا راه دي كيمر في النقطة أ، يعني كيمر في هاد النقطة هادي أ، ياك، وعمودي هذا المستقيم عمودي كذلك حتى هو على المستوى بي. رقم مزيان التعامد، هاد خاصية تاع التعامد خصنا نعقلو عليها مزيان. اذا حنا شنو عندنا باش نكتب ولا باش نحدد تمثيل بارامتري ديال المستقيم؟ شنو كيخصني نقطة كيمر فيها المستقيم ومتجهة موجهة له. اذا هنايا شنو؟ ثانيا لدينا شنو اهم حاجة شنو عندنا؟ شنو عطاونا هما؟ دي مستقيم دي عمودي، هذه هي اهم حاجه هنا. مستقيم دي عمودي على المستوى بي هي اهم حاجه. دونك اول حاجه كنبدا لدينا المستوى بي راه عمودي على هذا المستقيم دي. اذا قلنا فين يكون التعامد بين المستويين فان المتجهه ياك الموجهه للمستقيم هي المنضميه على المستوى بي. دونك المتجهات كيكونوا نفس المتجهات ديالهم، كيتشاركوا المتجهات فين كيكون التعامد صافي. دونك اذا آه المتجهه ديال المستوى بي راه عندي منضمية على بي، عندي شنو هي هذيك هنايا قلنا هي واحد واحد واحد. دونك العدد اللي كيكون مضروب في اكس و يغريك و زد. اذا اسميها انا او، متجهة او هي واحد واحد واحد، ياك، هي هاد ا بي او سي هي هادي متجهة منضمية، ياك، هي في الاصل تاعها منضمية على المستوى بي
وفي نفس الوقت تكون موجهة للمستقيم مستقيم دي. دونك هادشي اللي خصني هنايا المار. قلنا هنايا المار بين النقطة أ. دونك الآن دابا كتبت نمشي البارامتر ديال المستقيم هذا. دونك حنا شنو محتاجين؟ جهة موجهة تلاقيناها ونقطة كيمر فيها المستقيم تلاقيناها صافي. ومنهم وبالتالي ياك تمثيل هكا تمثيل البارامتري للمستقيم دي هو هاد الشكل هذا. اكس كيساوي كما نديرو إيكغيك كيساوي زد كيساوي بشكل عمودي. كنمشي نحط الإحداثيات ديال النقطة اللي كيمر في هاد المستقيم اللي هي أ. ياك حنا أصلا راه عندنا في النقطة أ فكما تشوفو معايا هنايا هاهي الإحداثيات ديال النقطة أ هي 1 2 0. دونك 1 2 0 هادي. دونك هنايا 1 2 0 ياك. شنو كنتبعهم؟ متجهة موجهة كنضربها في تي. كنضربها في تي. دونك زائد 1 في تي زائد 1 في تي زائد 1 في تي راه هي هادي. بحيث تي ينتمي إلى ار. تي هنايا نجي نبسط هاد الكتابة هنايا باش نحيد ديك 0 باش تكون بنتي بارامتري مقاد. ندير بحال هكا دي ياك إكس كيساوي 1 زائد تي. إكغيك كيساوي 2 زائد تي. هنايا عندي زد كيساوي 0 زائد تي يعني تبقى لنا غير شنو؟ تي. زد كتساوي تي بحيث تي ينتمي إلى ار. دونك هذه هي الكتابة ديال تمثيل بارامتري للمستقيم دي. الآن نمشيو ندوزو للسؤال 3. تا هو مزيان هاد السؤال 3 راه كيتحط دائما كاين في التمارين معروف. خص تعرفو الطريقة كيفاش دايرة. خص تعقلو عليها مزيان. السؤال 3 انتبهوا ليه مزيان. انتبهوا لطريقة تاع السؤال. حدد إحداثيات النقطة اش المسقط العمودي ل بي. يعني المسقط العمودي ل A على بي. ها هي قلنا A المسقط على اش هي المسقط العمودي ل A على المستوى بي. كيفاش غندير نحدد الإحداثيات ديال النقطة اش؟ انتبهوا لهذا السؤال مزيان. راه كاين صيغة أخرى ديال هذا السؤال. يمكن يقول لك حدد نقطة تقاطع شنو المستقيم دي والمستوى بي. هذا السؤال طريقة سهلة ياك. نكتب لكم هذا السؤال هنا باش تعقلوه مزيان. المهم نكتب لكم هكا. ثالثا لنحدد باش تبان لكم فكرة. لنحدد تقاطع المستقيم دي والمستوى بي. ياك تقاطع ديال المستقيم مثلا راه هذا هو المستوى. هنا فاش غيكون مستقيم ياك هذا هو المستقيم بحال هكا. ياك قلنا المستقيم كيمر في النقطة أ ياك وعمودي على بي. هاهو هذا هو المستقيم دي. هاهو هذا اللي بحمرا. دونك هذا هو مستقيم عمودي على المستوى بي. ياك اش من نقطة فاش كيتقاطعوا فاش كيقطع على هذا المستوى فهاد النقطة اش. اذا هنايا نوريكم واحد الطريقه هنايا باش نحددوا احداثيات ديال هاد النقطه اش. شنو احداثيات تاع اي نقطه؟ هنا كنحلوا النظمه. شنو عندنا عندنا تمثيل بارامتر ديال المستقيم مزيان. عندنا المعادله الديكارتيه للمستوى ياك. دونك هادشي اللي غنحتاج لدينا المعادله الديكارتيه لمستوى بي هي شنو؟ دونك نكتب لكم هنايا هي اكس زائد إكغيك زائد 1 زائد زائد زد زائد 1 تساوي 0. وتمثيل بارامتري تمثيل البارامتري لمستقيم دي هو هنايا دي اكس كيساوي 1 زائد تي. يلا حددناها. إكغيك كيساوي لنا 2 زائد تي. زد كيساوي لنا تي بحيث تي ينتمي إلى ار. دونك هادشي اللي نحتاجو. ياك نحلو النظم ياك. نجيو هنايا لنحل ولا نمشيو نقلبو الورقة باش يبقى لنا ليسباس. دونك نجيو هنايا لنحل النظم. غنقيد لكم هنايا شنو عندي تمثيل بارامتري ياك
إكس كيساوي ليا ماشي، شوف واش كيساوي لنا التخربيق هذا. دونك عندي هنايا ها هو مزيان. دونك شنو عندي هنايا؟ إكس كيساوي ليا واحد زائد تي، إكغيك كتساوي ليا جوج زائد تي، والزيد كيساوي ليا تي، ياك؟ مكنديرش بحال تي تندير داير، لا صافي نحنظمو. هنا شنو كندير المعادلة الديكارتية للمستوى، ها هي إكس زائد إكغيك زائد زد زائد واحد كتساوي صفر. صافي، هادي هي النظمة دابا، هي هادي كتكون تمثيل بارامتر مستقيم معادلة ديكارتية للمستوى. الآن شنو غندير؟ لنعوض إكس هو إكغيك هو زد في معادلة ديكارتية للمستوى بي. يعني هاد إكس و إكغيك و زد غنعوضها في هاد المعادلة ديكارتية تاع المستوى بي. إذا تا مزيان، هنايا بلاص إكس شحال كتساوي واحد زائد تي، دونك هنايا إكس غنعوضها بواحد زائد تي، متفقين؟ هي هادي الطريقة، واحد زائد تي. إكغيك شحال كتساوي جوج زائد تي، غندير هنايا زائد جوج زائد تي. زد كتساوي لي تي، دونك كنعوضو زد بالتي، وزائد واحد اصلا عندي كيساوي صفر، ياك؟ اذا هاد التخربيق كاملو شنو عطيني؟ عندي هنايا واحد زائد واحد، دونك زائد جوج هي ربعة، ياك؟ و تي زائد هي تلاتة تي، دونك تلاتة تي زائد ربعة، دونك عندي هنا تلاتة تي زائد ربعة، ياك؟ اذا خصنا دابا نتلاقاو هاد تي، هاد تي المتغير هذا خصنا نتلاقاو تي، دونك غنجيب ربعة لهاد الطرف، ياك؟ تكون تولي عندي تلاتة تي تساوي ناقص ربعة. تلاتة تي نجيبها الطرف تولي كنضرب تولي قسمة هاك، يعني تولي ناقص ربعة على تلاتة، دونك تي شحال كتساوي ليا؟ ناقص ربعة على تلاتة. دونك لدينا إذا المهم الروابط حاولوا ديرو نتوما، إذا كذا ومنه حاولوا ديرو شوية د الروابط. نمشي مع حنا دابا الفيديو مكياخدش الوقت، مكنبغيش نضيع الوقت في دوك الروابط ودوك، نحاول نشرحو فقط غير التمارين اللي غادي يحتاجو ياك. إذا تلقينا تي، دونك هاد تي هادي نعوض تي، ياك؟ في شنو؟ تمثيل بارامتري للمستقيم. دونك هذا نمشي نعوضو دابا تي في تمثيل بارامتري للمستقيم. دونك ها هي، دونك حنا شنو محتاجين؟ قلنا النقطة اش، ياك؟ هنايا شنو كندير؟ كنجي تمثيل بارامتري تاع المستقيم كندير اكس، ياك؟ و ايكغيك كتساوي ليا زيد، هكا كنكتب تمثيل بارامتري ديال المستقيم. قلنا واحد زائد تي ها هي، جوج زائد تي ها هي، و زيد راه كتساوي تي. هنا هاد اكس و ايكغيك كنسميو ديك النقطة بين تلقاو الاحداثيات، ها هي. دونك اكس اش ايكغيك اش زد اش. دونك هنايا تي شنو كندير؟ تلاقينا كنعوضو بالعدد اللي عطانا، ياك؟ كيكافئ ليا ان اكس اش غيساوي ليا شنو؟ واحد زائد، هنايا تي كتساوي ليا ناقص ربعة على تلاتة، و ايكغيك كتساوي ليا جوج ناقص ربعة على تلاتة، صافي. و زد راه اصلا هي تساوي ليا ناقص ربعة على تلاتة. ومن هنا نضرب هاد الحساب هذا كامل ونجمعو، وبالتالي نحاول نجمع الحساب هذا. دونك اش الاحداثيات ديالها، دونك واحد ناقص ربعة على تلاتة غنحسبها، نحسبو بماكينة الحساب باش مبقاش تضيعو الوقت في الفرد ولا في الوطني. ناقص ربعة على تلاتة هي ناقص واحد على تلاتة، هاد الأولى الاحداثيات الأولى تلاقيناها. جوج ناقص ربعة على تلاتة ها هي جوج على تلاتة، والزيد اصلا راه هي ناقص ربعة على تلاتة. دونك حنا جاوبنا على التطبيق وحددنا النقطة ديال اش. نتبهوا لهاد السؤال هذا مزيان، راه كيتحط دائما في اي تمرين في الوطني، كيتحط هاد السؤال هذا.